عليكم طبيبة. عليكم السلام. جيناك اليوم باش تهضري لنا شويه على لو فيروس هذا اللي راهو داير حاله لو فيروس كورونا. واش تقدري تقولي لنا طبيبة عليه؟ والله هذه لا فامي دي كورونا فيروس. هذه سي اون فامي دو فيروس، منهم لو فيروس دو سيدا، كاين لو فيروس دو سارس. هما سي دي فيروس هذوما كي سون ان بتي بو كاركتيريزي بار لا غرافيتي، يعني الخطوره تاع لي زاتان كيمدوهم. En plus, le coronavirus, la caractéristique, c'est la contamination. C'est سرعة العدوى. العدوى ولا سيمبتوماتولوجي تاعو، يعني الأعراض تاعو ولا ماهيش خطيرة عند الناس الكل، بصح هو إلي كاركتيريزي بالخطورة تاعو عند سيغتان كاتيجوري دو بيرسون اللي هما عندهم المناعة تاعهم هابطة شوية. Surtout les femmes enceintes, les sujets âgés, les malades chroniques. هو certes il touche tout le monde، بصح les signes تاعو يكونوا plus graves عند les personnes هذوما. وي جوستومون انا جيتك اليوم باش نهضروا شويه مع لا فام انسانت، توجهي لها كلمه باش تعرف. يعني هو هذا لو فيروس jusqu'à présent c'est un virus qui n'a pas de traitement et qui n'a pas de vaccin. Donc تبقى لنا la seule méthode c'est la prévention. الوقاية هذا واش كاين جوسكا سو جور، هذا واش كاين يعني كوم هذا مرض ما عنده لا فاكسان لا دواء. دونك نحاولوا اننا نتجنبوا اننا نطيحوا فيه ولا اننا ننشروا. الوقايه سي ان فيروس اللي ينتقل عن طريق برينسيبالمون دابري لي جون، يعني لا شين هي اللي قاست الاولى واللي عرفت لو فيروس هذا بزاف. سي ان فيروس اللي ينتقل عن طريق اللمس، le toucher. Donc il faut essayer la prévention أول حاجة، éviter les endroits اللي فيهم الغاشي بزاف. donc كي تعود ماكش مضطر انك تروح لبلاصه فيها beaucoup de personnes، éviter انك تروح لها. donc les femmes enceintes كي تحكم دارها خير لها. كي تعود عندها حاجه لازم ضروريه، تحاول انه تيفيتي البلايص اللي فيهم beaucoup de personnes. المناعه تاعها هي لا فام انسانت هي parmi les personnes اللي عندهم مناعه ناقصه. on la considère comme une personne vulnérable. يعني الامراض هذه تاع لي فيروس ولي بكتيري ولا تجيها بسهوله. دونك هذه هي لا دوزيام دي شوز. كوم سي ان فيروس اللي ينتقل عن طريق اللمس، دونك سي ليجين، نظافه وشي نظافه. غسل يديك ديما، غسل يديك، بدل قشك كي تخرج لبرا وترجع للدار، بدل قشك، غسل يديك، ما تاكلش لبرا، تاكل في الدار. فو با توشي لو فيزاج. هذا سي ان فيروس ما يدخلش على لابو، يدخل على الفم والانف. دونك ايفيتي انك تلمس وجهك بيديك. فوالا ما تاكلش الا كي تعود غسلت يديك مليح. هذه هي. ويل فو ريسبكتي طريقه غسل اليدين. بيان سور بكري نغسلو نيمبورط كومون، ملي كنحبو درك نديرو اون بريفونسيون il faut que le lavage des mains soit bien fait. تغسل يديها مليح. والمشاكل اللي ممكن نديرها ليها ولا البيبي تاعها واش ممكن تسبب لها؟ يعني شوفي هذا سي ان فيروس اللي il va toucher la sphère respiratoire، يقيس التنفس. تسمى كي يقيسها هي اوتوماتيكمون va perdre son bébé. يعني لكن قعدنا في ان ستاد دو بورتور سان، تسمى نقولوا كونتامينات وما دارتش لو تابلو كلينيك. نتما هاي ممكن تتخلص منه ابخي كيلكو جور، بعد 10 ايام 15 يوم من بعد المناعه تاع جسمها راك تقدر عليه. هذيك ما ديرش لو تابلو، بصح لا فات منها ودخلت في لو تابلو تاع بروبليم ريسبيراتوار اي تو، تسمى هنا رانا لحقنا المرحله خطيره وين جوسكا سو جور كوم سي ان فيروس اللي جانا جديد وما نعرفوا عليه والو وما نعرفوش واش يدير في المستقبل. تسمى نعرفوا واش يمد لنا كي نمرضوا، واش لي كونسيكونس تاعو، حتى الدواء ما كانش. تسمى نحاولوا الوقايه. هذه لا فام انسانت اللي راهي نون فاكسيني كونتر لا غريب ولا ما عندها حتى علاقه. شوفي لو فاكسان انتي غريبال ما عنده حتى علاقه مع الكورونا فيروس. وشي لا فام انسانت لي اون بلوس دو لا غروسيس عندها دي مالادي كرونيك، ديابيتيك، هيبرتونجو، انيميك،
هادوما عندهم اوسي راهم تري اكسبوزي، يعني تكون لهنا الخطوره عندهم اكثر من المراه الحامل اللي ما تكونش عندها لي مالادي كرونيك. زعما هنا ندخلوا في لي فاكتور دو ريسك عندنا اكثر من ممكن تسبب تشوهات للجنين يعني في حالة ما فاتت. ما عندناش دي زيتود، ما كلش جديد، ما جوسكا بريزون ما على بالناش واش يدير البيبي، ما على بالناش ولو كان المراه هذه مثلا ترتاح من لو فيروس وهي انسانت اسكو البيبي تاعها يجي نورمال لا لا اون سي با، ما على بالنا بحال كلش جديد. وي ولا كي تعود بوغ اكوشمون باغ اكزومبل لو بيبي تاعها من بعد اسكو تقدر تمسو في حاله ما كانت عندها اسمها ستان كا سوسبي لاليتمون، ما تقدرش حتى نيجاتيفي لي سيرولوجي التحاليل لازم يخرجوا لنا باللي تخلصت من هاد الاخر باش تقدر تجرب الان بي بي. هاي باسكو تسمى نفس لي ريغل سابليك ا تو الموند. كان داروا لها لي زاناليز وخرجت باللي الي بورتوز تاع الكورونا فيروس، يعني التحاليل تاعها خرجوا كونفيرمي، وانتا مثلا جاتها ولاده من بعد لو بيبي تاعها نعزلوها عليها، نبعدوها عليها ريسك دو كونتاميناسيون. نطلبوا الخير ان شاء الله. ان شاء الله. واش تقدري تقولي لنا الطبيبه بكا في الاخر؟ انا نقول للناس الكل يعني سواء لو بيرسونيل دو لا سونتي ولا لا بوبولاسيون كامله، لا بريفونسيون سي هي كلش ايفيتي قد ما تقدر. ما تقولش انا لاباس ولا يقدر عبد مريض وما على بالوش في روحو، ايفيتي قد ما تقدر لو كونتاكت افيك العباد، تسمى اقعد في الدار. هذه هي لا بوليتيك، يعني لي بيي اللي سبقونا، الدول اللي جاه من المشكل هذا قبلنا ما تخلصوا من هذا الدول من هذا البروبليم غير بالنظافه وليزولمون. ما داروا له تريتمون، ما داروا له فاكسان، سي ليجين اي ليزولمون، ايفيتي لو كونتاكت. هذه هي. نطلبوا الخير ان شاء الله، ان شاء الله نخرجوا منها على خير هذه الازمه يا ربي. ميرسي طبيبه، تعيشي. هذه هي حبيباتي، نتمنى ان شاء الله تعودوا فهمتونا وتلتزموا بالنصائح تاع الدكتوره ربي يجازيها، وتقعدوا في دياركم مكان لا الخرجه بدون سبب، وتتبعوا اساليب النظافه والوقايه، وان شاء الله ربي يحفظنا ويحفظ بلادنا ويحفظ جميع المسلمين يا ربي. سلام.